السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بين المنتخبين، كرة لفائدة المنتخب الوطني المغربي من الجهة اليسرى بواسطة لاعب وسيم الأنطاكي لاعب فريق ليل الفرنسي. هناك تغطية طرف موسكيرا كريستيان. هذه فرصة كان ضغط على الحارس. كرة طويلة، هناك تغطية، كان تغطية من عثمان بوخريس، ولكن تابعنا كذلك المتابعة ديال ماركوس دياز لاعب فريق اتلتيكو مدريد الاسباني. غيتنفذ الشرط اليمان كارلوس. كانت العودة ديال عمر صديق. كيشوف هناك خطأ. كرة لفائدة المنتخب الاسباني، محاولة تمرير داخل منطقة الجزاء، فرصة خطيرة الهدف الأول لفائدة المنتخب الاسباني. هدف لفائدة المنتخب الاسباني. التمريرة اللي كانت في الممتاز رودريغيز الفارو يتمكن من توقيع الهدف. نتابعوا التمريرة عرضية و تواجد اللاعب الفارو دانييل رودريغيز يتمكن من تسجيل الهدف الأول لفائدة المنتخب الإسباني. تابعنا التمريره، يقول انه كان هناك خطا على مستوى التموضع ديال الخروج بانتصار خلال هذه المباراه بعد هزيمتين. الهزيمه الاولى اللي كانت امام منتخب ايران والهزيمه الثانيه اللي كانت امام المنتخب البرتغالي. تابعت الكره طويله لفائده المنتخب الاسباني بواسطه اللاعب فابيو بلانكو. تدخل ممتاز عثمان بوخريس، واحد من افضل اللاعبين ديال المنتخب الوطني المغربي. الطرف العميد اليمان كارلوس اللي غيحاول يلعب الكره داخل منطقه الجزاء. بالفعل تدخل الدفاع، تعود من جديد لفائده المنتخب الاسباني. لابد من ابعاد الكره، تسديده ارضيه وتدخل الحارس. تكون هناك حراسه فرديه على كل اللاعبين. سليم جباري كيستعد تنفيذ هذه الكره الثابته. تلعبت كره دائريه، تدخل الدفاع. لابد من ما يكونش هناك مساحات بالنسبه للاعبين والمنتخب الاسباني على مستوى التسديد. تبعد المرتد الهجومي لفائده المنتخب الوطني المغربي. محاوله الدخول داخل منطقه الجزاء، فرصه دائما كان امكانيه التمرير. كان ضيع هذه المحاوله، كانت فرصه لفائده موسكيرا كريستيان. مشات كره في الجهه اليمنى، اليمان كارلوس تعود من جديد على مستوى الدفاع ديال المنتخب الاسباني اللي كيحاول انه لاحظوا البناء الهجومي ان ينطلق من الدفاع. استرالاغا اوندر أندية ريال مدريد، برشلونة، اتلتيكو مدريد، اشبيليا، بيتيس، كلها فرق اللي كتخدم عدد من اللاعبين بالنسبه للمنتخبات الوطنيه. الدوري الاسباني اللي عرف فوز فريق ريال مدريد باللقب على مستوى الدوري لا ليغا. تابعوا الفرصه من الجهه اليسرى بواسطه لاعب ايمن مورير. ممتاز ضربه جزاء لفائده المنتخب الوطني المغربي بدون نقاش وبدون تردد. الحكم برينو كوستا، الحكم البرتغالي، يعلن عن ضربه جزاء لفائده المنتخب الوطني المغربي. ايمن مورير المراوغه، الاختراق، الدخول داخل منطقه الجزاء بشكل ممتاز، يتمكن من الحصول على ضربه جزاء لفائده المنتخب الوطني المغربي. لاحظوا هنا المراوغه للمدافع موسكيرا كريستيان، ما كانش عنده خيار اخر الا انه يتدخل بهذا الشكل، وبالتالي ضربه جزاء لفائده المنتخب الوطني المغربي وفرصه من اجل تسجيل هدف التعادل. ياسين خليفي لاعب اكاديميه محمد السادس لكره القدم هو اللي كيستعد لتنفيذ هذه ضربه الجزاء. الحارس في المكان ديالو. إذا الحكم كيطلب من ياسين خليفي أنه يوضع الكرة بالتالي في المكان المناسب أمام الحارس فرناندو سيزار. ياسين خليفي، فرصة تسجيل هدف التعادل. ياسين خليفي، هدف التعادل لفائدة المنتخب الوطني المغربي. فرحة كبيرة للعناصر الوطنية اللي كتمكن من تسجيل هدف التعادل وبالتالي تعديل الكفة في هذه المباراة.
ياسين خليفي من نقطة الجزاء يتمكن من توقيع الهدف. هدف تقريبا كيجي على بعد 8 دقائق من هدف الفارو رودريغيز. اذا ياسين خليفي لاحظوا طريقه ممتازه وبهدوء كبير يحسد عليه ياسين خليفي كيوضع الكره في الشباك، والمنتخب الوطني المغربي يتمكن من العوده في نتيجه هذا المباراه. هدف اللي غيعطي شحنه كبيره للاعبي المنتخب الوطني المغربي. اذا هدف ليميتي بين المنتخبين. نتمنى بانه العناصر الوطنيه لان عندها امكانيات كبيره. تابعنا قريبا من نصف ساعه تعادل الهدف ليميتي. لاحظوا الوضعيه ديال ارضيه الملعب كما قلت بانه صعبه خصوصا على مستوى التمرير، لانه كنعرفوا العناصر الوطنيه كتلعب كره ارضيه، تمريرات قصيره، لاعبين اللي كيلعبوا في دوريات اوروبيه، وبالتالي ولانها تكون صعبه على المنتخبين. محاولة إخراج الكرة. لاحظوا الضغط ديال المنتخب الوطني المغربي، تلعبات الكرة طويلة، هناك تغطية وإبعاد الخطورة بشكل ممتاز من عثمان بوخريس عميد الفريق الوطني. كيبعد الكرة شرط لفائدة المنتخب الإسباني. كرة في الجهة اليسرى، عودة ديال اللاعبين ديال المنتخب الوطني المغربي في نصف الملعب من اجل غلق كل المنافذ. حذاري من هذا اللاعب فابيو بلانكو. رفع الكرة خطيرة لانه الخروج ديال الحارس ما كانش بشكل اللي انتظرته، خصوصا انه يقطع الكرة. حسن الحظ بانه تمكنش اللاعب هو المدافع كيفان كيفان فريسنيدا انه يتابع الكره. كره طويله مشات في اتجاه اللاعب ايمن مرير. خدا الكره ايمن مرير، انطلاقه السرعه ايمن مرير، تدخل الحكم بالمره كيطلب مواصله اللقاء لموسكيرا كريستيان. موسكيرا تدخل ممتاز، خطات الكره لايمن مرير. كان هناك تدخل امام اللاعب مرير، الحكم لم يعلن اي شيء. كره في وسط الميدان لفائده المنتخب الوطني المغربي. عثمان بوخريس امكانيه التمرير في الجهه اليمنى بالفعل. تمريره تمويل المحاوله لفائده المنتخب الوطني المغربي. كان الى جانب حمزه انهاري يحاول يرفع طويله فقط لفائده المنتخب الوطني المغربي. ترجع الكره بطرف اللاعب وسيم الانطاكي. تمريره في الجهه اليسرى دي فرصه لفائده المنتخب الوطني المغربي بواسطه اللاعب ايمن مرير. كينتظر المسانده، رفع الكره داخل منطقه الجزاء الراسيه. تدخل الدفاع دائما لفائده المنتخب الوطني المغربي بواسطه اللاعب اسامه ارهون. امكانيه الدخول داخل منطقه الجزاء. اسامه كيفضل انه يرجع الكره، ترفع الكره دي فرصه راسيه. ايمن مرير طريقه ممتازه باش حاول يبحث عن الكره. رغم هناك عدد من المواهب المغربيه حاضره في عدد من الدوريات الاوروبيه. رفعت الكره خطيره كانت المحاوله شكلت خطوره واضحه على دفاع ولا مرمى. تلعبات الكره من الجهه اليمنى طرف لاعب اليمان كارلوس. لاحظوا لابد تكون هناك حراسه ومتابعه خصوصا لهذا اللاعب